Alors, اول étape هي la création ديال un projet Java EE. اذا غادي نشوفوا كيفاش نكريو البروجي في l'environnement Eclipse بحيث ان نفس لي زيتاب تقريبا كيتعاودوا في جميع لي زيديو الاخرين. اذا غادي نكليكي دغوا ندير نيو بروجيكت. هنا غنلاحظوا ان اكليبس غادي بروبوزي ليا لونسومبل ديال لي كاتيجوري اولا ديال لي تومبليت اولا ديال لي تيب نتاع البروجي اللي ممكن نكريه في وسط اكليبس. اذا انا في لو كان تاعي غادي نقاد اون ابليكاسيون ويب، دونك غادي نمشي ديريكتومون لو تيب ويب وغادي نختار ديناميك ويب بروجيكت. نيكست، ثم غادي نسبيسيفي لو نوم ديال البروجي، غادي نسميه باغ اكزومبل جيستيون بروجي سيباوي. الوغ انا غادي نسبيسيفي دي بارامتر اخرين لهاد البروجي. حنا قلنا ان ان بروجي او لا بروجي كيطرانا او لا كيديبلويا في وسط واحد السيرفر، دونك غادي نسبيسيفي هنا شنو هو السيرفر اللي غادي يطرانا فيه هاد البروجي. غادي نختار هنا كيافيشي ليا لا ليست ديال لي سيرفر. انا غناخدو انه ممكن في وسط اني ديو اكليبس يكون عندي بليزيور سيرفر. غنختار هنا سيرفر طونكات، ثم هنا لا فيرسيون نتاع موديول فيرسيون تاع الويب. هنا كاستم غنخلي كونفيغوراسيون كلشي باغ ديفو. غندير نيكست نيكست، ثم غادي سبيسيفي ليا لو كونتكست تاعو لو ويب لو كونتنت ويب دايركتوري نخلي باغ ديفو، ثم غادي نكوشي جينيريت ويب بوين اكس ام ال ثم فينيش. اذا غادي نخلي اكليبس يكري ليا لو بروجي. دونك انا كيبين ليا لو بروغريس نتاع لا كرياسيون تاع البروجي. اذا هذا هو البروجي نتاعنا. بالنسبه للبروجي في وسط اكليبس كاين عنده بليزيور مود دافيشاج، يعني نقدر نافيغي البروجي بزاف ديال لي مود، سواء مود تاع بروجيكت اكسبلورر او لا كاين مود اخر اللي هو نافيغيتور. غنمشي ديريكتومون بروجيكت نافيغيتور. اذا هو نفس البروجي ونفس لي فيشي مي غير لو مود دافيشاج كيفاش كنافيغي بالبروجي هنا فين كتغير الطريقه. سي بون. هنا بالنسبه لي فيشي كاينين لي فيشي الاولاني اللي هو اس ار سي، هذا فيشي جد مهم اللي هما كيتحطوا فيه لي كلاس جافا ديالي. ويب كونتنت اللي كنحط فيه لي باج فيو لي باج لي جي اس بي لي باج جي اس بي او لي باج اتش تي ام ال، ثم ويب انف اللي فيه لي زانفورماسيون البروجي تاعي. كاينين فيه دو شوز، الحاجه الاولانيه اللي هي ليب دوسي ليب كنحط فيه كاع لي ليب تاع اللي بين انتيغري في وسط البروجي. في لو كان تاعنا بنخدمو ايبرنيت و جي اس اف خصني نجيب لي ليب تاعهم ونحطهم في وسط الدوسي. ثم عندنا ويب بوين اكس ام ال، هذا هو لو فيشي لو ديسكريبتور دو ديبلويمون. هذا هو لو فيشي اللي فيه لا كونفيغوراسيون جينيرال ديال البروجي نتاعنا. هذا لو فيشي كاين عنده بليزيور مود دافيشاج، سواء ديال ديسان او لا سورس. غادي نفضل انا نختار سورس بهذا الشكل. اذا هذا سيت ان فيشي اكس ام ال. انا غادي نفيرمي هاد لونغلي ويلكم وغادي نخدم بهذا الشكل. اذا هذا فيما يتعلق بالنسبه ليطاب نتاع لا كرياسيون. دونك حتى لهاد ليطاب كرينا بروجي ويب ديناميك اللي غادي نخدمو عليه.